ألن تتوسلا إلي؟ لقد تعلمت من خالي الحسين بن علي ألا ألتمس أحدا غير الله سبحانه وتعالى. لأذيقنك طعم البلاء الذي ذاقه خالك. ألم تر كيف احتزوا رأسه وحملوه على الرمح هدية إلى عبيد الله؟ وهديتي أنا لعبيد الله ستكون رأسيكما. لن تقولا شيئا؟ لن تتوسلا إلي؟ ألن تذرفا ولو دمعة واحدة؟ البارحة ليلا رأيت خالي في المنام، رأيته مسرورا وراح يلاطفني، كان جالسا في روضة ملأى بالزهور. هل رأيت أبانا أيضا؟ أجل يا إبراهيم، لقد رأيت أبانا أيضا، احتضنني ثم قبلني في جبيني. وأنا رأيت أمنا في المنام، بقيت واقفة إلى جواري حتى شربت إناء اللبن ولم يبق فيه قطرة واحدة. أنتما تهذيان، شممتما رائحة الموت فجن جنونكما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. يا الله!